غادي نبداو الخدمه من الاول بحال الا بحال عندنا شي جديد. داكوغ بحال مازال ما يلا خدينا لي دوني من عند الفورنيسور. نمشي ل 4200. سميتو تقدر تدخلو كامل ولا لا ندخل باج بار باج. كتدخل كتمشي 4200 وكناخدو. المهم هذا اوتوكاد 2018 ابارتي دو 2018 كاين هاد لوبسيون هادي. حيت اللي قدم منو جوبونس ميمكنش. دونك نانسيري لابارتي اللي فيها هادو. دونك ديريكتومون كيحط لي لاباج ديالي في بلاصه ديال الزيرو. غادي نقيوها شويه ونحيدو منها لي تروك اللي ما عندنا بهم علاقه. دونك نمشي ندير فيلتر نسيليكسيوني لي اشور هما الاولين الا كاين دي اشور باش نمسحهم. ما كاينش دونك غنقلب على لي سوليد كونبلاسي. نشوف افاسي بريسيدون. دونك لي سوليد هو محيدهم. بقى لنا كلكو تروك هنا هادوك خصهم يتصلحوا هادو دابا. دونك لو ديسان اللي كيعطينا لو فورنيسور بيسكو جي بي دي اف كيكون فيه بعض العيوب. هادو من بين العيوب اللي كيكونوا فيهم هادو. دونك لو ديسان ديالنا خصنا نقيو ونقادوه مزيان. اون فا ريسبكتي هاد نشوف بعدا ليشيل واش هي هاديك اصلا. جو برون اون كوت من هنا حتى لهنا عطيني 39.97. ندير او اش. او اش هي اشيل. تي او هي تو. ونعطي من هاد لو بوين هذا باغ اكزومبل وندير ريفيرونس. نعطي هاد لو بوين ديالي هذا نمشي ندير اورطو ونجي لهاد البوين هذا ونكتب نكحل شويه ونكتب 40. شنو كتبت هنا؟ لا باردون عندي البلاصه ديال النيميرو ديزاكتيفي. او اش 2 من هنا ريفيرونس من هنا حتى لهنا ونكتب لي ندير لي اورطو بعدا هي الاولى ونعطيه 40. اش كدير لك؟ ها هي بهادي بهاد البوطون. داكوغ هنا عندي واحد لالين زايده هنا ندير لين واحد اخر زايده هنا ماشي مشكل. دابا نبداو نخدمو لا سيكسيون ديالنا. لا سيكسيون ديالنا اون فا كري نوفو كالك. دابا ندير لي كالك ديالي هما هادو اللي كاينين. اون فا كري نوفو كالك نديرو بواحد لا كولور واحده اخرى مثلا نقول الاحمر. اوكي je l'active par défaut et je commence à dessiner avec des polygons. غنبدا من هنا ونمشي مثلا نمشي حتى ليكستريميتي وندوز من بعد هادي. جو بو فيغ الطريقه هادي سينو ندير ارك. ندير ارك ونعطي هاد البوين هذا كيدور هو معاه ونعطيه من بعد نقول ليه دير لي لين في لين هي هادي. نمشي لهنا نمشي لهنا. كاينه واحد لا ميثود واحده اخرى نبدا منين ما بديتها. المهم نبدا باغ اكزومبل المسحه ديالها افاسي بولين من هنا حتى لهنا. نمشي عاوتاني لهنا نجي لهنا ندوز لهاد الجهه. هنا راه كاين واحد نسالي هذيك مزيانه. داكوغ ونرسم هذا نكمل الديسان ديالي كامل تنساليه ومن بعد نشد هادي ونجي لهنا نحط لا سوري. انت شوف نجيبها نحط لا سوري هنا ونقول ليه كونفيرتير اون ارك. دونك في هاد لو كا هذا جو كونفيرتي اون ارك كنكحزو لهاد الجهه. دونك نحيد الاورطو ونعطيه في لاكروشاج ديالي مثلا ميليو شيفت ولا كونترول بوطون دروا ونقول ليه ميليو. دونك هي تقادات. يعني واخا نرسمهم كلهم اون بوليلين نلعب عليهم من بعد. دونك نديرو الطريقه هذه دابا بونستون نستعملو الطريقه بوليلين من هنا اكستريميتي نبقى خدامه لي زيكستريميتي هنايا ومن بعد قادر اخر بعد نقدم على خاطري. هذه سي بوغ لي بلو فيت صراحه. اما انا مشيت بالطريقه الاخرى غنتعطل. اكستريميتي لاحظتي راه لازار كلهم ديكالين على بلايصهم. داكوغ في المود داكروشاج عندي واحد اللعيبه ماكتيفيا. هاد ليكستنسيون نحيدوها. داكوغ اوكي اكستريميتي
extrémité. وما علاش ما تنبغوش نعطيو مثلا البيبليوتيك؟ كيعطيو البيبليوتيك نورمالمون كيعطيوها. انا كنعطيك دابا لو كا اكستريم فاش كيكون عندك ان فورنيسور ما كيعطيكش لي دوني، دونك هذه هي الطريقه باش خصك تخدم. كلو سي 7 داكور. نمشي لهادو ونبقى هنايا كونفيرتي اون مارك نجيب هادشي. ان فيت خصني نزيد في لاكروشاج ميليو باغ اكزومبل نديرو بروش حتى هي نزيدوها جوست اوكاو. داكور هادي بروش. دونك هاد لا ميثود هادي اني با سيور 100% مي حنا نخدمو بها واحد شويه. لا ميثود لا بلو سور هي الاولى اللي وريتك ديال ترسم لين ارك تبقى غادي مقاد تبقى غادي مقاد معاه. هذا باش نسربلو شويه. هذيك البلاصه كيبان لك شنو كيبان لك اكزاكتومون شنو كاين. كونفيرتيون مارك. اوكي نمشيو لتحت. هادو دابا غادي كونفيرتيون مارك تاعنا. ماشي هذيك درت اجوتي ان سومي فاطمه ندير كونفيرتيون. ما حنا سالينا هذا الانتيريور شنو نديرو فيه حتى هو لا ميم شوز. سي بولين نحيد لاكروشاج ديال الميليو و بروش خلي غير ليكستريميتي بوحديتهم. داكور دابا نخدم بالقضيه ديال لارك لين نربطو بها فيرتيكال هكذا باسكو بانتلي ما خداماش هاد القضيه مزيان.
الارك ديال هنا، نعطيو الارك تاني هنا، فوالا مشيت تما، نعطيو في الاكستريميتي هنا، 2 لين ارك، لين ارك، نديرو كلوز، كلوز. صح. سدينا دابا هادو نقادوهم باسكو معرفشين. سي بون داكور. جو ديبلاصي هاد الجوج، جو لي ديبلاص من هنا. جو بخون عاوتاني اون كوبي ديال هذا، جو كوبي هذا بوحدو، هاد الجهة بوحديتها، نكوبيها من هاد البوان هذا حتى لهاد البوان هذا. علاش هذا علاش كوبيت انا؟ نسيتها. لا ماشي حيت نسيتهم، باش نكري البروفيل الاخر كري البروفيل الاخر بلا ما نعاودو كامل، بحال هو. بلا ما نعاودو. داكور. دونك جو بخون هادي بعدا اصلا باش ما نضيعوهاش، رانا نصورو وجه اخر للجهة. نكومونس لو ديسان ديالنا، اجوستي. داكور. دونك هذا ديجا كاين، دونك نكالكيو عليه وصافي، نديرو نوفو كالك. الصفر كيبان في الكحل في الفون نوار، دونك ماشي مشكل. بوليغين نشدها من هنا حتى ليكستريميتي، ارك حتى لهنا، لين ارك. جوبونس كو بارك عليهم. داكور. رسمنا هادي، بقاتلنا مبقالنا والو، سي بون. داكور. جو ديكومبوز هذا، نمسح هذا القديم، نمسح هادشي القديم اللي علينا. قبل ما نديكومبوزيو راه نمسحو بعدا هو الاول. افاسي، نحيد نديزاكتيفي هذا وهذا باش نمسح لي لين اللي كانوا عندي قبل بويض هادو بريزونط. مي هادي خصني نصلحها اصلا، تولي هادي الجهة. داكور. نمسحو هادي تا هي، نمسحو البقية، سي بون. دابا جو في اجوستي لو ديسان ديالي على حساب. دونك جو ديكومبوز هذا، بور لانستون نمسحو هادشي. هاد لي زارك نقادوهم بلاصتهم. سي با بيان. واخا نمسح هادشي، افاسي هادو.
سي بون. داكور دابا نرجعو كلشي في الميم باك. باش ناخدو الكالكول هذا ومن بعد ندير ليهم PE multiple joindre entrer. دونك نرجع نقول نقلك واحد. دونك هو البروفيل ديالي مصوب. داكور دابا لا ديفيرونس بين هاد الجوج هو هذا اللي فيه كونفرجون هذا ما فيهش. دابا نرجعهم دي ريجيون. ريجيون إلا مشينا لهنا موديليزاسيون 3D كيبانلك لي ريجيون شنو هما. لي ريجيون نقاد شي حاجة في لي زوبسيون باش ميبقاش متقلب بيسي. اوكي موديليزاسيون 3D سيليكسيون. داكور نبقى اكتيف هنا موديليزاسيون 3D صافي بعرف. داكور كيبانلك هنا بحال هادشي عامر. داكور نديرو سوستراكسيون. هذا نحيد منه الدخلاني ديالو. هذا شحال عندي من ديسان واحد. داكور اس او سوستراكسيون. هذا نحيدو منه الدخلاني ديالو. نعم اس او سوستراكسيون. اس او هي لا سوستراكسيون. كتسيليكسيوني هذا هو الاول بعد تسيليكسيوني الاخر. دابا ولا عندي اون سيكسيون وحده مابقاش عندي جوج. دونك نرجع للور عندي دو سيكسيون نضرب الاخرى. دونك سي جو برون هادي لا سي جو برون هادي جو لا ديبلاس غنلقى لي عندي دو سيكسيون مختلفين. داكور دابا غنحاول نديرهم اون سول سيكسيون اس او نسيليكسيوني اللي على برا ونفاليدي ونسيليكسيوني اللي لداخل. ها جو فاليد. دابا ولات عندي هنا لا ميم شوز اون فا فيغ في هذا تا هو. هذا مازال ما عنديش دي سيكسيون. دونك نرجعو سو فورم دو ريجيون ار او جي ريجيون بعد سوستراكسيون نحيد هاد اللي على برا نفاليدي نسيليكسيوني اللي داخل. دونك دابا ولاو عندي اون سول سيكسيون. داكور كاين عندي واحد لو بوين لو بوين كومون بيناتهم. نورمالمون عندي بليزيور بوين كومون بيناتهم. شنو هما؟ هو هاد لو بوين دانترسيكسيون ديال هاد لي دو لين هادو اللي هنا. كاين هاد لو بوين هذا وكاين هاد لو بوين هذا اللي فوق وكاين هاد لو بوين هذا باغ اكزومبل. انا بور لانستون نخدم لو بوين دو باز ديالي هو هذا اللي على برا هنا. جو بو شوازير لو ميم بوين دو باز جو في شوازير في البلاصه هادي باغ اكزومبل ولا نختارو هنا. كل واحد كيفاش كيختار. دابا حنا غنختاروهم كاع لي بوين دو باز نديرهم كلهم هنايا في هادو. علاش؟ باسكو هذا هو لا باز ديال البارك لوزنيت ونستعملوه كله بحال ونستعملوه هو لا باز ديال الكونفرجون تا هو لا ميم شوز. داكور دونك غنكريو ان بلوك نسميوه دابا باغ اكزومبل في هاد لو كا عندنا 4220 جو بونس سي سا 4220. دونك نسميوه هذا 4220 spécifier le point sur des objets ou هذا l'objet ديالي non spécifier le point هو هذا هنا conversion bloc صافي نخلي هكذا. description نقدروا نكتبوا عليه مثلا dormant frappe sans courbe-joint je pense. C'est bon, d'accord. Donc, c'est la description. Ok. Donc, on a un bloc. D'accord. ماشي 3D مي انا بالعاني درت انا 3D باش يبان لك لي سيرفاس. داكور حنا عندنا غرض لي سيرفاس. نمشي دابا لهذا ونسمي السميه اللي بغيت انا مثلا نقولوا ليه سي بلوك 4221 هذا 4221 spécifier plutôt les objets يا ربي هو هذا je valide. ونعطي البوين دانترسيكسيون هو هذا البوين دو باز ديالو نكتب عليه هنايا dormant 4221 ياك ولا بلا ما نديرو ريفيرونس ديالو avec couvre joint intégré je valide. نشوف البلوك ديالي الاخر هذا شنو كتبت عليه 4220
ماشي هذيك سون كونفرجون، هي هذيك كتبتها وهنا كونفرجون انتيغري. طومي مزيان. دونك دابا نكري ان بلوك واحد اخر ياك اللي غندير فيه لي دورمون ديالي كاملين. جو بو مثلا بروندغ ندير كونترول سي كونترول في، كنترول سي نسيليكسيوني هادشي وندير كونترول شيفت في ما نحطو هنا. تسمعش كني في البلاصه لا تسنى مازال. دونك غادي نشد هادشي نمسحو افاسي ونبدا نخدم. ندير انسيري 4220 سبيسيفي على ليكرون، لا نقول ليه لا. ديكومبوزي لا خليه اوكي. ها هو انسيريت الاول. دابا نعاود نانسيري لو دوزيام 4221 ياك نانسيري ديريكتوم بلاصتو. هما لي دو بلوك عندي هنايا. غادي نلعب على لا فيزيبيليتي داكور. دونك باش نلعب على لا فيزيبيليتي نحيد انا هذا باغ اكزومبل. انا انسيريتو غير باش نوريك ان اكزومبل. مي نانسيري في لا فيزيبيليتي ونديرو هنا هاد لو بوين هنايا باغ اكزومبل ياك. ونجي هنا الفيزيبل وهنا غنكتب 4220. nouveau visibilité masquer tous les objets ونسميه 4221 اوكي. دونك مشى الاخر انسيري 4221 ديريكتومون في بلاصتو فيرمي انجستري داكور. هذا هو البلوك ديالي ولا عندي. جو ندوبل كليك عليه جو رينوم لو بلوك ديالي. جو بو رينومي بلوك اللي هو هذا ونكتب عليه دورمون avec S بارك. البلوك ديالي ولات سميتو دورمون. غنجي لهنا فيزيبيليتي 4220 و 4200 داكور. بلا ما تقدر بحال بلا ما دير هذيك ديبلاسي وداكشي. دابا هنا كريات لي بلوك ديالي قديتهم. هذا سي ان ديسان نقي شويه على الاخر. فيزيبيليتي مثلا في 3 دي مثلا في 3 دي جورو كما مثلا 3 دي حيد عليك. شوف نسى 3 دي دابا. 3 دي مازال 3 دي ما فيهاش الخدمه بهذه الطريقه هذه، عندها طريقه واحده اخرى. دابا غنبداو لي باركلوز. نخدمو لي باركلوز باغ اكزومبل. نمشي لهاد لو ديسان هذا نيت نمسح منو هادشي اللي ندير به افاسي ونمشيو لانسيري هنايا. لا نرجعو للموديل ديسان انوتاسيون اوكي. انسيري بي دي اف 4200 هما لي باركلوز. هما داكور سي لا باج 17 باج 17 ديالي. نديرو لا خلينا نكملو هادشي. قبيله كنت درت اش 2 اشيل 2. دابا ميمكنليش ندير 2 باسكو ديجا هادو عندي مقادين. دونك غنمشي غير لهادي ديريكتومون اش غيدخلوا هادو تما. الا درت 2 غيدخلوا هادو تما معاهم ويخسر ليا ليشيل ديالهم. لا دابا غندير اشيل على هذا بوحدو على هادو بوحديتهم باغ اكزومبل. اي جو برون من هاد لو بوين هذا باغ اكزومبل من هاد ليكستريميتي ياك نعطيه اورطو بيضا هي الاولى ونقول ليه ريفيرونس توجور هاد لو بوين لهاد لو بوين هذا. نمشيو لا بيربونديكولار على هادي ونعطيو 22 صافي. دونك ليشيل هي ديك مقدده. دونك غناخدو ان اكزومبل كيلكو زيكزومبل ديال شي وحدين من هادو. فيلتر توجور نمشيو لي سوليد نمسحوهم هما الاولين افاسي لي سوليد داكور. مبقاش لنا بزاف ديال الوسخ نحيدو دابا كامل. داكور. هنا ليسيو يبقى ليا بالسيستيم ديال 3 دي. داكور نمسح لي هادشي كامل نحيدو عليه. بقى هاد لوبسيون اللي كتعاود ليا حيت يلاه عاود انستاليت البيسي ندير لي بارامتر اللي كندير انا بين. داكور جو برون صافي. دابا هما تقادو. دابا ناخدو لو كالك هذا كالك 1 نخدمو به. هذاك كالك 1 غنبدل ليه السميه ديالو من بعد فاش نقادو لي ديسان ديالنا كاملين.
نقادو لي السميه ديالهم من بعد ارك لين حلقة هكذا سي بلو رابيد على الاخر. هذا لي باربوز ما يعطيهمش كاملين صحاب سيبانيميك، ماشي سيبانيميك لو غاميست اون جينيرال ما يعطيهملكش. علاش؟ باسكو بالنسبه ليه انت محتاج غير الباربوز اللي عندك في البروجي ديالك. تا تبغي الاخرين عاوتاني نقول ليه اعطيني الاخرين. دونك هذا هو الاشكاليه اللي كاينه معاه. دونك انا ما كنتسناش، كنبقى نخدم باللي عندي نقضي غرض. المشكل خافوا على قبل شنو بلاطاج شنو هما كيخافوا من البيراطاج كاملين، ما كاينش اللي ما كيخافش من البيراطاج. راه كلشي مبيراطي، ماشي ما كاينش حاجه ما مبيراطيش. لا ماشي هما مبيراطين، هادشي ديالهم راه تبيراطا ديجا. هادشي ديالهم راه ديجا مستعمل في شركات اخرين دايرين بهم دي غام ديالهم. كيبدل شي حاجه في الورق شي حاجه كلوز سي بون. دونك هو قادينا هذا، بقى لنا هاد الارك هذا كيبدل شي حاجه سي بون. هذا مزيان. دونك ندوزو للاخر تا هو نصاوبوه ولين لين هذا. هذيك مقبلاش. اسمها العجبة عاوتاني نوصل تمام. دونك دابا هاد لي زارك هادو نقادوهم كيف خصهم يكونو. اوكي دونك قادين هذا، باقي لنا هذا. شي حاجة ماشي هاديك.
هذا اللي خصني ندير فيه اجوتي ان سون. داكوغ هما لي دو مصاوبين عندي باغ اكزومبل. نزيدو هذا باغ اكزومبل هو ماكسيموم. ان ديسان كي بور مقاد مزيان كيعاونك في الخدمه ديالك. اما الا كان هادشي مرون بحال هكذا ما غيعاونكش في الخدمه. مكاينش بحال هكا تكون البروفيل ديال البروفيل سامبل. سي صا بيان سور، مي هادوك سي دي بروفيل نورماليزي، ماشي هادشي بحال هكذا. هذا وي سي فري نورماليزي مي بواحد الطريقه مختلفه شويه. منظم بزاف كل واحد شنو داير، كل واحد النظام ديالو. ولا منظم بزاف. سي مارك انا ما كنظن حتى هو غيكون لين سي مارك. واش درت ليها سديتها صافي. واش درت ليها داكوغ. نعيد واحدة أخرى مارك لين مارك. يلا سلام. دونك هو هذا. نرجعو دابا اون سول بوليني، نرجعو اون ريجون. ولا عندي اون ريجون نديرو 252 ريجون اس او. هادي نحيدو منها وسطيرة باش بقى لنا. داكوغ دابا جو ديبلاس هادشي. واش درت هنا؟ جو ديبلاس هادو من هنا لهنا. غنديرلو ميروار. علاش ميروار؟ باش يجوني بلايصهم فين خصهم يكونوا على حساب الدور. اوكي دابا نكريو لي بلوك ديالنا. نمشيو لهنا اختارينا 4464 ياك هو هذا. دونك غنديرو ليه بلوك 4464. choix des objets, le point d'insertion هو هذا. اوكي نمشي عاوتاني للاخر. شنو السميه ديالو؟ 4438. داكوغ دونك سي بون 4438. choix des objets هادو point d'insertion هو هذا. اوكي ونجي لهذا جو بونس 5120 5016 هذاك. داكوغ 5016. choix des points des objets et spécifier le point هو هذا. اوكي داكوغ دابا شنو باقي ليا؟ نفيريفيو بارازار واش نقدر 5120 نخدمو 5120 تا هو يقد إلا قلينا. داكوغ هذا مهم. صافي نشوف واش عندي بحالو.
اللي بحالو هذاك. شفت انا ديبلاسي دي حسبها ليا هو ديليت. شحال بحال هذا ولا لا؟ تقريبا هو ديليت زعما صح. كيمسح. داكوغ هادي مزيانة هادي مزيانة. بقات لي هاد لابارتي بوحدي سالا تبدل وهادي. داكوغ جو ديكومبوز. دونك نمشيو لهاد البوان هذا. جو ديكومبوز نحيد هادي. اوكي نحيد هاد لي دو لين نجمع بين هادو سي هادو. اوكي ونهز هاد لا لين هادي من هنا حتى لهنا. دونك هاد لا لين هادي تاهي غنحيدوها مبقاتش. جو ديبلاس هذا وي جو ديبلاس هادو سبامبين نحيدو هادو سبامبين. لا 2D كيخدمو اون جينيرال 2D بوليلين. دابا نصلحو هاد اللعيبات هادو اللي عندنا هنا. داكوغ من هنا حتى لهنا حتى لهنا ارك. اوكي لين هاكا. وي مازال الاكستريميتي. من بعد ثاني ناخدو هاد لالين هادي من هادي نمشيو حتى لعند هادي ارك. Je pense que ouais, ISO, je pense que pas d'ISO. نمشي هادي سي بون كامل تقريبا. نديرو غير ريجون باش نفيريفيو. سي بون تكريت لا ريجون. Donc je déplace là, maintenant ندي عند الاخرين ندير لي ميروار. اوكي بلوك 5120 choix des points d'insertion ou هذا sélection des objets c'est bon. conversion bloc c'est bon. donc دابا ندخل هذا وندير اوكي. داكوغ وعاد نجلس نلعب بهم كاملين دابا. داكوغ نزيد انسيري مثلا 5120 سير نحطو هنايا تحت الزيرو ديريكتومون بلاصتو. داكوغ نمشي لفيزيبيليتي. la visibilité existe déjà. Donc في هذا لو هذا شنو عندي درت انا فيزيبيليتي ديال 4200 4220 4220 4221. d'accord plutôt on va travailler sur un autre bloc. ياك هادو نمسحوهم ونخليو هادو. دونك دابا هادو هما لي بلوك اللي عندي انا داير لي باركلوز. غنمشي لهذا جو كوبيي جو ميت لين كونترول شيفت سي طاق كونترول شيفت ندير بلوك ديريكتومون بلوك سير. جو سيليكسيون هادي لو بوين دانسيرسيون ديالي هو هذا ونقول ليه هادو هما لي باركلوز نسميها رومبليساج. داكوغ اوكي داكوغ باركلوز رومبليساج غندخل ليه. اوكي نمسح هاد لا لين هادي ونانسيري لي بلوك اللي عندي بهم الغرض.
Donc 5120 par exemple. Je vais l'insérer là. Donc هذا le cas ديال 5120. شنو باقي ليا؟ باقي ليا فيه لو جوان انسيري تا هو، باقي ليا فيه الجاج. المهم جو بونس هادشي اللي كاين. دونك اللي غندير انا غنانسيري ديجا دابا، نانسيريو الجاج يلاه سير نديرو لو فيتراج. غنانسيري 4220 كوم ريفيرونس. هذا سي ما ريفيرونس اللي غنخدم بها. ومن بعد نشد لي جوان ديالي دابا باش نسربيو الخدمه. غنمشيو لافير وحده اخرى. انا دابا وريتك لا كرياسيون ديال لي بروفيل كيفاش نصاوبوهم هما الاولين. غندوزو لابارتي ديال المعقول دابا. ناخدو هذا باغ اكزومبل، نهزو منو لي جوان وداكشي خاصنا. مشى اخر ايماج مكايناش كاع. ايوا بقات كتبان ليماج ندخلها. يكون مشات مع فيتشي خصكم معاه. لا دابا نرجع اوكي. نسيري نشوفو لي جوان اللي عندنا هنا. وي مشى هادي لي بلان نيفو ما يتقال. نختار le joint là, bien sûr. Donc on va le prendre directement. نديرو دابا هكذا. هذا الطريقة نتاعنا. دونك غنمشيو ديريكتومون لافير ديالنا، الدوسي اللي درنا فيه هاد الخدمة ندرسها في الأو. سي بيان اوكي. ونص نوتي. نمشيو لهاد ليسي، دوبل كليك عليه، نمشيو لي بلوك ديريكتومون. هادشي كيفاش كنطلعو صافي؟ نعم هادي كونترول دو. كونترول دو. هاد دو هادي اللي هنا في الكلافيي ماشي في البافي نيميريك. كيعطيك كاع كياناليزي كاع لي كارت اللي عندك في الديسان. كلشي اللي كاين في الديسان يمكن لك تريكوبيريه. ومنو تدخل ديريكتومون. ندخلو ديريكتومون. داكور. دونك دابا هو يروجينيري كاع لي بلوك اللي كاينين، افيشيهم في هاد البلاصه هادي. الا بركت شي واحد تبان لي لا ديسكريبسيون ديالو هنا بوتيتر ولا لونيتي ولا شنو هو. دونك حنا نكملو حاجه بحاجه. داكور. ناخذ لو جوان هذا باغ اكزومبل، ناخذ هذا نجيبو نانسيريه هنايا. دابا شو المشكل اللي عندي شنو هو دابا؟ انتبه مزيان معايا شنو وقع. جي با في اتونسيون لي زونيتي هنا شنو عندي. هنا عندي ديسيمال مليمتر مزيان ما كاين مشكل. مي ابارامون هاد لو بلوك هذا الى تي في فواحد لاشيل اللي ماشي هي. دونك غنعطيوه لاشيل 01. هذه هي نورمالمون خصها تكون هي لاشيل ديالو. Je fais une rotation, je déplace من هنا ندير لهنا. ماشي هي H 01 بزاف 2 ميم با. المهم دابا هذا وقع فيه مشكل. نشوف كنشي بلوك واحد اخر احسن منه. الديسون ديالنا هنا عندنا 5000. 5000 لي جوان كتبدل على حسب الجاج. على حسب الجاج. وكاين شي نورمال. لا ماشي سي با اون كيسيون دو نورم، سي كيسيون ديال الكاتالوج هو اللي كيعطيك هادشي كاع كامل. دونك نجيب هذا. نعم بحال شكل البارتي اللي شنو فيها. اي غنعاود نشوف هذا بنيت هي اللي نخدمو عليها. داكوغ. ها هو البلوك دابا هنا. شنو عطيني؟ هو مالو مدخلوش. وي لي كالك عندي مديزاكتيفين داكشي علاش. داكوغ. اي دابا هذا باغ اكزومبل لاشيل ديالو مزيانه. غنمشي لهذا جو في ديبلاسي من الميليو، نحطوه في الميليو ديال هذا باغ اكزومبل. ها هو الجوان ديالي مقدم. ما غنخدم لا على لي كالك دابا لا على حتى شي حاجه. من بعد غنقادو هادشي كامل. ابخي غنانسيري لو جوان الاخر اللي عندي بالغرض يكون بجهه اخرى. داكوغ. لو جوان الاخر هو هذا لو جوان هذا باغ اكزومبل.
داكور نشدو نجيبو لهنا. دابا نصاوب الفيتراج ديالي ريكتونغل. اول حاجه كنديرو هنا اون كال، شحال فيها؟ غندير لاوتور ديالها ندير فيها 5 ملم. دي كالا ديال سكون ديال نعم ديال العود اون جينيرال 5 ملم باغ اكزومبل. ما كتشدها حتى شي حاجه، كدير شويه السيليكون تحطها فوق البروفيل على قبل باش على قبل شنو؟ باش الشارجم فاش كنكون كنحركو انا الدجاجه ما تحركش وسط منها الشارجم، فهمتي؟ ولا تحركات وسط الشارجم غتحرك في ان سول سونس وخص ما تتحركش بزاف. المهم خصني اصلا نبلوكيه بهذا. و ميم طون عاوتاني حاجه اخرى هو ان الدجاج ما خصوش يقيس لالومنيوم ديريكتومون، يسوبو باش يتشق ولا كيقولوا ليه كيتكوكا، هو انه الحرف ديالو كتولي تبان لك فيه بحال الشكل ديال واحد الكوكياج هنايا، ماشي كيقول لك كيتكوكا. دونك نرسمو الدجاج ديالنا. هذه سي لاكال اللي كنحطو عليها الدجاج. من بعد عاد نحطو الفيتراج ديالنا. لو فيتراج ديالنا نديروه بهذه الطريقه هذه باغ اكزومبل. دونك نقولوا هذا هو الدجاج ديالنا باغ اكزومبل في هذا الكا هذا. انا رسمته غير ريكتونغل، مي نورمالمون خصنا نرسموه بطريقه واحده اخرى. ما كاين باس نكملوا. علاش درت هذه الخدمه هذه؟ علاش انسيريت انا هذه دابا باغ اكزومبل وانا راه خدام في البلوك ديالاش الى بلوك هذا ديال لي دور ما خدمناش. لا ما خدامينش البلوك ديال لي دور ديال لي باركلوز. الله يرضي عليك انولي. وعلاش خديت انا الدورمان؟ باش ناخذو هو كوم ريفيرونس باش نخدم انا. علاش؟ نمشيو دابا للكاتالوج ديالنا ونقلبو على لا بارتي ديال لي باركلوز. فينايا فيور جوان دورمون باركلوز ديالي. داكور. دونك في هذا الكا هذا شنو عندي لا بارتي ديال دونك لو فيكس ياك، هذا لو فيكس عندي فيه شنو عندي باركلوز الجوان الاول الجوان الثاني الدجاجه. وكنمشي لهنا الفيتراج البي. الى شتي لو بي فين هو البي؟ عندي هنا البي هو هذا هو ليبيسور دو فيتراج. دي هي لا ديستانس بين الباركلوز والبروفيل شحال يبقى. داكور. سي هي لا لارجور ديال الباركلوز والA سي لو جوان. داكور. دونك غنمشيو لهنا نقلبو عليهم. البي سي ليبيسور دو فيتراج، هذه سي لا ريفيرونس ديال لا باركلوز اللي نستعمل اون فونكسيون ديال الفيتراج. دونك هذه لا لارجور بالنسبه لا لارجور هي لا لارجور ديال سنا سي لا هوتور هذيك ماشي لارجور. لا لارجور هي شحال كاينه في الباركلوز باغ اكزومبل 22 في 5016 و 18 في 5120. دونك كنوريها لك فين كاينه. يعني بحال هذا مثلا 5120 هذا ياك شحال فيه؟ فيه 18 23 5120 فيه 18 داكور. وهذا لو جوان ابوري لو جوان باتو. لو جوان ابوري هو هذا، لو جوان باتو هو هذا. داكور. من بعد كيعطيك هاد لا فيور دي و لو فيد ا بلس سي. ها لو فيد ا ها لو فيد سي و لا فيور هي دي هي الA بلس B بلس ليبيسور دو فيتراج. دابا سي اسامه بحال حنا هاد الطابلو غادي ندخلو تما فيه. الله يرضي عليك. كيما مثلا بغينا هذا يطلع لنا ديريكت داكور لي جوان ديالو عندنا. واخا دابا نقول لك علاش درنا هاد لوبسيون هادي. انت دابا في لو ديسان ديالي دابا بور لانستون انا رسمت لاكال حطيتها ما كتبدلش كتبقى هي لو فيتراج كيتبدل. هاد لو جوان هذا نقدر نخليه الا بغيت، ولكن هو راه كيتبدل حيت الا لاحظتي هنا لو جوان باتو عندي 5510 وعندي 5501 عندي جوج. دونك كل مره كندير على حساب الفيتراج وباركلوز. دونك هذا مثلا 500 هذه 5510 وي سي صا. هذا هو 5510 وهذا جوان ابوري. جوان ابوري هو هذا كل مره كتلقى من ريفيرونس 5504 5503 5506 و 5. دونك 5503 504 505 506 508 هاي كاينه 508 حتى هي.
دونك هاد لي جوان هادو كيتبدلو هما حتى هما في نفس الوقت. انا بور لانستون سكو جو في فيغ ندير ان سول كا غير باش نوريك. مي نورمالمون نصاوبو نخدمو من بعد لو كا ديال الباركلوز ديال لي باركلوز كاملين اللي كاينين. دونك كيفاش ندير؟ نخدم بلا فيزيبيليتي تاهي لا ميم شوز داكوغ. دونك نسدو هذا ما عندنا ما نديرو به ونمشيو للفيزيبيليتي وغادي نحطها في هاد البلاصه سيدي ولا نحطها كاع نحطها فين نديرو هنايا الفيزيبيليتي هنا نديروها باغ اكزومبل. داكوغ هاد الفيزيبيليتي هنا شنو ندير فيها؟ شنو نكتب فيها؟ نكتب فيها هادشي اللي كاين هنايا. عندي فيتراج ديال 6 ملم باركلوز 5120 صافي هادي اللي نكتب عليها الجوان تا هو داير ندير لها لي دو جوان داكوغ نكتبها. دونك نشوف اللعيبه اذا ما عندكش بيسي ديالك. لا علاش المهم دابا نعطيك غادي في بكري. أوتوكاد هادي؟ لا ماشي اوتوكاد هادي في البيسي. دونك غندير هنا في تي نكتب غير في تي 6 ملم ياك وندير بلوس باركلوز 5120 بلوس 50 505 بلوس 50 510 هادي السميه ديالو داكوغ. هادي هي لا فيزيبيليتي اللي عندي انا بور لانستون دابا. اوكي دونك نرجعو للديسون ديالنا. هذا غنحيدو يعني ما ندير به مي هادو جو لي لسي نخليهم بلاصتهم. باغ كونطخ نزيدك واحد الحاجه ندير واحد كونترول شيفت سي ياك ونعطي لو بوين 0 فيرغول عندي ماجيسكول هنا دونك فيرغول 0 اونطري ونسيليكسيوني وي نسيليكسيوني هاد الثلاثه هادو هاد 4 اوبجي لاكال لو فيتراج نقدر نستغنى عليه ماشي مشكل خلي فيتراج داكور الفيتراج بلي دو جوان جو فاليد. دونك دابا نمشي للفيزيبيليتي هنا وندير ليه نوفو ونقول ليه شنو الجوان اللي غنستعملو دابا باغ اكزومبل غنستعملو 5016 باغ اكزومبل 5000 لا ميم شوز وي نديرو ابيسور دو فيتراج هي نيت. دونك لابيسور دو فيتراج 5116 ندير واش عندي 5116 ولا عندي 5026 بعدا انسيري 5016 داكوغ ماني ما ندير به بلاش راه ليا لي باركلوز الاخرين 44 38 ولا سير نديرو هادي 44 64 فين هما 44 64 هي عندي هنا من 20 حتى ل 24 عندي جون كيتبدل معاها دونك ناخد انا 44 38 ناخد هادي 44 38 دونك نديرو 19 ملم داكوغ. دونك هنا في لا فيزيبيليتي نوفو ماسكي كلشي ونعطيو هنا 19 ملم بلوس 44 38 بلوس ياك 44 38 قلنا سي بون بلوس 5000 505 بلوس 50 510 سمية ديال الجوانات الباركلوز و لابيسور دو فيتراج. اوكي جو في اوكي حيد لي كلشي نمشي هنا 44 38 نسيريها ديريكتومون داكوغ. من بعد غادي ندير كونترول في باش نحط كلشي في 0.0 اونطري غادي تحطو او تحط بلاصتو. مي انا عندي الجاج فيه 19 ملم دونك 19 ملم راه يكون كبير. المهم دابا هنا باغ اكزومبل شحال عندي هنا هذا درت فيه 14 سير نقولو هو هذا نقولو هي ديال البيسور ما عرفتش هادي واش صحيحه ولا لا تقريبا انا تقريبا جيت فيها داكوغ. غنانسيري لو بلوك ديال 4220 باش يبان لك بلا راه كلشي بلاصتو ماشي. مي هنا في هاد لو كا هذا تسنى الله يرضي عليك كون ليبيسور دو فيتراج كتكبر هذا خصو الفيتراج يزيد يطلع لاكار خصها تزيد تكبر مازال. دونك نكبرو لاكار شويه نكبرو لاكار باش ما توجعش مع واي باش ما توشاش مع الالومنيوم وي سير étiré
نمشيو بها حتى لهنا ونأثيريو عاوتاني هادي نطلعو شويه الفوق. دونك الجاجة ديالي غطلع على هاد الجهة. هذه هي الجاجة ديالي. نقد مازال نزيد نعليها اكثر. زيد ولا تزيد واحده اخرى ماشي مشكل. نزيد نعليها ولا نزيد واحده اخرى اللي بغيتي. ولا نورمالمون كاين اللي كيرسمها بهذه الطريقه هذيك كيف قلتي انت كيدير وحده فوق الاخرى. شنو نمشي ندير صح. كيديروا بعض المرات ديكال سي بي كيديروا ديكال وحده فوق الاخرى ديريكتومون هنا راسهم كيشدوا هذا وكيطلعوا الفوق ديريكتومون هكذا. داكوغ كيطلعوهم هكذا وكيحطوا الجاجه هكذا. غنانسيري داك لو بلوك ديالي ديال 4220 دونك باش يبان لك الامور سي بون مقاد مزيان. داكوغ نمسحوا هذا. اول حاجه خصك تنتبه ليها الصراحه هي انهم هاد لي جوان هادو فاش كترسمهم في واحد لو كالك وخص يكون لو جوان ديالك مقاد. شوف لو بوين دانسيسيون ديال هاد لو جوان فين جا هنا. هذا راه غلط. لو بوين دانسيسيون ديالو خصو يكون لهاد الجهه على حسب باش يكون هذيك باش انت تو لو برون. لو بوين دانسيسيون خصو يكون اون فونكسيون ديال لوبجي. دابا مثلا انا هاد لو جوان هذا لو بوين دانسيسيون ديالو نقدر نديرو في الميليو هنا ولا نديرو هنا ولا نديرو هنا. خصو يكون عنده علاقه بالوبجي اللي نحطو فيه بحال شكل ديال باركلوز درت ليها البوين دانسيسيون ديالها هو هذا بحال هاد البروفيل عنده علاقه بالبروفيل اللي يجي معاه. ديما اي اوبجي الله يبارك. اي اوبجي كنشوف. لا دوزيام دي شوز هذا جو لي ديسيني في لو كالك جو سي با كال كالك زيرو داكوغ. مي نورمالمون هذا جو دور ديسيني في لو كالك ديف بوينت. ديف بوينت علاش كيلقى الكالك هذا داكوغ. ديف بوينت سي ان كالك اللي كيتكريا. انت شوف غندير ان ديسان خاوي نمشي لهنا نلقى الكالك واحد زيرو غندير اون سول كوطاسيون نرسمها نرجع لهنا نلقى ديف بوينت تكريا. لو ديف بوينت هو لو بوين. هذا لو بوين اللي كيكون هنا ديال لاكروشاج هو بالنسبه لي انا جو ديكومبوز هذا كامل. مشى بعدا اصلا هذاك لو بوين ما بقاش كيبان. دونك عندي كلكو زوبجي اللي كيبانوا لي هنا مي نورمالمون سي كنسيليكسيوني كلشي على الزيرو. مي ديف بوينت راه هو لو بوين اللي كان كيبان لينا هنايا. نوريك هو الاول هو البوين الاول كريتي. هو هذا لو بوين. شوف نحيد هذا انت شوف هو لو بوين داكروشاج او شي كيبان لك هنايا. هو لو بوين سي لو بوين داكروشاج ديال ليكوطاسيون كيكون في الكالك ديف بوينت. و سي ان كالك كي ني با فيزيبل ا لامبريسيون. يودي انت شوف ديزاكتيفي هنا لامبريسيون ديالو. ها هو هنا الي اكتيفي. اي كالك كنكريه وي سي سا سي نورمال. امبوسيبل دو موديفيي كالك. سي ان كالك واو شتي لي هذا هذا نوفو كالك. اي كالك كنديرو انا شوف هذا خرجوا لي ما كيتامبريماش بار ديفو باسكو سيليكسيونيت هذا. سي جو سيليكسيون لو كالك عطينا ان كالك اللي كيتامبريما. دونك هذا جو بو نموديفي هنايا اكتيفي ان ديزاكتيفي. مي هذا جو بو با ديزاكتيفي ميمكنليش. لو كالك ديف بوينت سي ان كالك اللي كيتكريا في اوتوكاد فاش بار ديفو فاش كتكري ان المهم فاش كدير اون كوطاسيون ماشي ان نوفو ديسان. دونك سا فو دير كو لو ديسان ديالي هذا خصني نديرو ديما هاد لوبجي هذا بالضبط ديال الجاج خصني نديرو في ديف بوينت نرسمو بليبيسور اللي خاصها تكون باش من بعد فاش كنجي لان ديسان ديالي غنمسح انا هذا باغ اكزومبل نوريك شنو نديرو. جو فيرم اونجستري داكور. دونك غنجي لهنا مشيت لواحد لو ديسان واحد اخر جو اونجستري هذا صافي نسجلوه نمشي نحطو في البيرو ديريكتومون. داكور ديسان ما عندنا غرض. نمشي لديسان 2 ونعيط لهذاك اللعيبه كونترول 2 داكور. بغيت ناخذ لا بيبليوتيك ديالي هي اللي كاينه في البيرو عندي باغ اكزومبل. نمشيو للبيرو. واو نمشي خدا ليا هادشي. لا خدا ليا البيرو كومون داكور. نمشي نكون هاد البيرو هذا وندير ليها كوبي. لا ماشي كوبي باسكو ديجا محلول ونحطوه في دي يوزر كولي صافي خليه تما. نمشيو سيدي للبيسي دي يوزر هو عطا لي هنايا داكور ديسان ديالي. غنمشي للبلوك داكور غناخد البلوك ديال لي دورمون انسيريه
شنو لا لين هادي اللي مشات ليا لا تسنى لا لين ديال الكوطاسيون اللي درت كبيره دونك ها هو خدا ليا هنا داكوغ دونك انا بغيت بالكوفرجون يعني اوتوماتيكمون تدعو نتا اللي بغيتي تخدم في اي ديسانس انت شوف مازال لي باركلوز نمشيو ناسي لي باركلوز ديالي داكوغ هاد الباركلوز نجيبها نحطها هنايا انا بغيت فيتراج ديال 19 ملم نمشي لهنا نقول ليه انا بغيت هاد الفيتراج هذا داكوغ كون جو في امبريمي لو ديسان ديالي شنو غيبان ليا كونتينيي ما ندير غلط je prends n'importe quelle imprimante ما ندير غلط سير فenêtre نقول ليه امبريمي لي هذا portrait centré appliqué aperçu مالو ما كيبانش وي شو الخطا اللي درت وني خدام بالديف بوينت دونك خصنا نرجع ونديرو في الكالك زيرو تيسي كونتينيي aperçu يبان لي كلشي مغرجج لو فيتراج ديال السما ما كيبانش ليا دونك هنا في هذا لو كا كون جو ديسين انا عاد نجي من بعد ونرسم لو فيتراج ديالي كيف خصو يكون لو فيتراج عندي انا مثلا من هنا ولا بلاش شوف غندير انا اون كوب فيرتيكال تقدر تعيط شوف شي كاك من ديسافون انت شوف انا رسمت دابا هادو رسمتهم قديتهم غنمشي لهنا ريكتانجل نرسم من هنا حتى لهنا وندير لا ليزون ديالي بين لي بروفيل هادي بيان سور خصها تكون دونك اون بو الفيغ او بيان بهاد الطريقه هادي او بيان نانتيغريو في البلوك ديالنا tu peux l'intégrer في البلوك ديالك هادشي مي انا جو لي با انتيغري بور لانستان نعطيك نكملو هذا نفسرلك علاش درت هادشي كاع كامل داكوغ دونك لو ديسان ديالي هو هذا نجي نامبريمي باغ اكزومبل كونتينيي صوت لا كوب فيرتيكال ديالي بغيت نامبريميها ابليكي aperçu مازال خدام الكاك ديف بوينت سمح لي نحيدو سي بون لايكور هي ترجع كلشي في كاك كورون تيسي aperçu يعني تسهل تخدم اي كار اخرى نهار دارك مي هذاك لو كاري ديال تقدر تضرب التماره بحال دابا واحد اليامات الاولى باش تصاوب لي كارت الاول من بعد انت تهنيتي من كلشي قضيه خدامه صافي يبقى عندك دي بلوك اون بيبليوتيك ديالك مقاده فيها لي ديسان كاملين دونك دابا هنا نقدو نزيدو باغ اكزومبل في هذا لو ديسان هذا جو فيرمي هذا لو ديسان هذا نمشي نحل الاخر اللي درت في يوزر باش نديرو ميزاجور ديريكتومون داكوغ دي ديسان زوم étendu داكوغ دابا شحال من بلوك درت انا في هذا درت غير جوج نزيدو هذا تا هو ياك نمشي لهذا اوكي سي كال باركلوز هذيك كارونكات 64 باغ اكزومبل ياك 44 64 وعندها 24 في ليبيسور داكوغ دونك دابا نديرو وحده اخرى نشوف واش مازال عندي هذاك البلوك مبقاش داكوغ كونترول شيفت سي نديرو من 0.0 نسيليكسيوني هادو نمشي لفيزيبيليتي نقول ليه نوفو ماسكي كلشي قلنا 44 64 44 64 ونديرو ليبيسور بعدا هي الاولى قلنا ليبيسور ديال 24 ملم ياك 24 ملم مكتبناش فيتي فهادي فيتي هي الاولى 19 ملم بقى ديما نفس التسميه تقريبا بحال هنا باغ اكزومبل نرجعو هادي 0.6 باش يبقاو مقادين نوفو نمشيو عاوتاني فيتي 24 ملم بلوس سميتها 44 64 بلوس جوان 1 بلوس جوان 2 المهم هنا خلي هكذا ماسكي كلشي اوكي دونك كونترول في ديجا هي الاولى نحطو هذا في الزيرو نديرو زيرو
voilà, majuscule 0,0. D'accord, on insère la part close ديالنا 44 64. ok, نساوي 0 حتى هو، ونشد هاد ليبيسور هادي نطلعها شويه الفوق نحسب الفيتراج. دونك هنا ولا عندي droite verticale. Voilà. Déplacer dernier 24. Donc l'épaisseur du vitrage نمشي عندي تلها هنا. دونك الجاج ديالي هو هذا. دونك في هذا لو كا هذا كيفاش كيديروا لي كاب. مشى لي هنا كاع سوبريمي. كيفاش كيمشي هي لي كاب كيفاش كنديروا لهم هنا في هذا لو كا هذا. كنديروا اون سول كال صغيره كنهبطوها في هذا لو نيفو هذا مثلا ونكوبيوها نديرو كوبيي. sauf que la cale هذه on va les tirer بحال هكذا. كدير اون كال صغيره اون كال كبيره اون كال عريضه باش هاد الدجاج ديالك ما كيهبطلكش على الالومنيوم. من بعد الجوان ديالك كيكون اون فونكسيون ديال الجوان. دونك لو جوان ماشي هو هذا اكزاكتومون مي جوست pour le dessin كنحاول نحطهم هنا. دونك جو فيرم enregistrer. دابا لا بيبليوتيك ديالي درت فيها اون موديفيكاسيون هي مشات داكوغ. غنمشي دابا لديسان 2 ديالي باغ اكزومبل بغيت هذا ديال بار كلوز. شنو نلقى فيه هنايا؟ غنلقى فيه غير جوج نورمالمون غير جوج داكوغ. شنو هي لا ميثود باش لا ميزاجور تصاوب ليا ديريكتومون لهذا راه خصها تكون اون ميثود. صافي نشوف هاد القضيه نهار ذلك غنخدم لي زيكسريف ونشوف واش يقبل لي هاد القضيه هادي. ديسان 1 حطيناه فين في دي في داتا يوزر ديسان 1. اوكي خلينا نسيري فشي بلاصه. واو داكوغ خلينا نسيري فشي بلاصه ونشوف واش لي بلوك ديالي غيعطيوهم ليا ديال لي ريفيرونس. لا دونك خصنا نهضروا مع نازل اوتوكاد يصاوب القضيه دي. D'accord, la seule façon de faire la mise à jour هي دير insérer directement تاني la même chose. CTRL 2 غنمشي للديسان ديالي هذا نانسيري با كلوز ديالي جداد. هنا شنو دار ليا définition double bloc par clause remplissage ignoré. دونك ما خدامش ليا ما خداهاش. دونك انسيري باركورير نرجع لهنا يوزر dessin ندير لي سبيسيفي ان بوين انسيري بلاتي ندير لي ايونري. علاش ما خصوش يديرها داكوغ. دونك شوي اوبليجي باش نحيدو وندير لي بيرجي ونبيرجي هذاك البلوك اللي عندي كامل. خصني ندير لي بيرجي داكوغ. تسنى بعدا مازال ما بيرجيتش كلشي ما مسحتش كلشي داكوغ. بيرجي لي بلوك فيرمي. نعاود دابا ندخلو غيدخل لي مقاد. خاص دابا يدخل مقاد بيجي يعني تنحيدو مرة كيخوي خويا ما يستيزا مازال. علاش مازال واش ما سجلناش حنا دابا؟ ما سجلناش ولا هذا ما سجلتيش. سي نورمال ما تسجلش داكشي علاش ما سجلتيش يمشيش لاخر. ما يمشيش لاخر داكوغ. نعاود نسيرو دابا الديسان ديالنا هذا هما بثلاثة عندي دابا. دونك جو برون هذا نحطو فين ما بغيت اي جو في لا موديفيكاسيون اللي عندي فين في لابارتي ديال هاد الخيوط هادو اللي هنا الخط هذا اللي هنا والجاج تا هو ميم شوز. دونك هذا كيف قلنا ديما يكون في الكالك ديف بوينت ها هو مكتوب هنا ديف بوينت داكور. يعني بحال وهمي ما كاينش. الله يرضي عليك ما كاينش ولكن هو اللي غيوري هو اللي يقيديك باش تحط الجاج ديالك من بعد في ان ديسان كابيتش. صافي الفيديو سنخ نجد صافي كلشي. لا راه مهم هاد القضيه هادي. انت راك فهمتي هذا بان اون فوا كتعذب فيها النهار الاول
من بعد كتولي عندك تولي عندك البيبليوتيك اللي تخدم بها انت، يخدموا الناس على الجهه مورا كاع مثلا بزاف ديال الناس اللي يستافدوا منها. لا شوف، الا قديتيها النهار الاول راه عباد الله كامل غيفهموها، كل ما تجيهم ساهله. علاش؟ باسكو انت اصلا في لا بيبليوتيك درتي الصدقه الجاريه، خليتي الناس اللي يجيو موراك من بعد التقاعد يمكن ان شاء الله يكون خير. المهم شوف، هذه سي لا ميور ميثود. اون بو اجوتي عاوتاني حاجه اخرى. شنو هي في البلوك ديال هذا البلوك هذا اللي عندنا، نقدر ندير اون فيزيبيليتي واحده اخرى ديال 4200 نوفو 4220 بلس 3380. شنو 3380؟ هو لو كوفر جوان. نوريك في الكاتالوج. لا non, غيكون عندي هنا طن سامبول اوفرون باتو دورمون. جو غيكون هنا ترافيرس سي نبداو من هنا نمشيو. كوفر جوان هو هذا 3380. فين كيكون الكوفر جوان؟ كيركب عند هذا، كيركب في البلاصه هذه من الجهه. غنوريك في الديسان عندي تما، نوريك في الديسان هذا اللي خدمنا ديجا. داكور، هو هذا لو كا هذا باغ اكزومبل، هو الكوفر جوان هو هذا كيركب بوحدو. دونك كتشد هذا البروفيل هذا كيكون بحال ما كيكونش مع لي دورمون الشومبرا. هذا شومبرا، هذا بالنسبه للبروفيل ما فيه الشومبرا ديالو. كتلاقي دو بروفيل باغ اكزومبل، عندك هذا كنلاقي. نشوف ان اكزومبل واحد اخر بلو كونكري، هو ديال الكوليس مع الفيكس لتحت. هذا البروفيل ديال الفيكس هو هذا، داكور، درت معاه البروفيل ديال الكوليسون. جو بونس كو الى شتي هاد لا فيديو ما غيبان لك فيها حتى لعبه. سينو افيشاج كولور، نبدلو لا كولور ديال هادي، نديرو شي حاجه بلو كلير باسكو الزرق مع الكحل ما كيبانش. داكور، دونك قلنا عندي البروفيل ديال الدورمون ديالي هو هذا ياك، وكنجي ندير معاه عندي فيكس لتحت وكوليسون الفوق. هذا البروفيل ديال الكوليسون بوحدو، هذا البروفيل ديال الفيكس. فاش كتجمع بيناتهم على فان خاصني ندور عليه واحد الكوفر جوان، واحد الشومبرا. هذيك الشومبرا هي البروفيل هذا. كاين عنده هاد لا غورج هذه فين كيدخل، عنده بحال لامبا ديالو هنا لا ما كاين سيكون والو، هو كيشد راسو هنا بوحدو. اون فوا كتدخلو كيتكليبسا بلاصتو. دونك كنشوفو هنا، هو هنا دايرينو في لا بارتي ديال هذه سي لا كوب اوريزونتال عليهم جوج. دونك كديرو هنا، هو درتو هنا في هاد البلاصه هذه مع البروفيل ديال الكوليس، ولا ميم شوز هو مع البروفيل ديال الدورمون ديال الفيكس، دورمون ديال الفيكس. سي بون داكور. دونك جو بونس كو لا سيونس ديال اليوم هادشي اللي غنشوفو فيها، ونخليك الله يرضيك حاول ما امكانك دخل هاد لي كا هادو. انا نكتبهم لك دابا باش يبقى عندك في هاد لا فيديو. اوكي، فورما بوليس 20. اوكي، دونك هنا ديسان ما عجبانيش. هنا نديرو كرا. اوكي، دونك غادير انا ديسان دي بروفيل dormant 4220 4221. نديرو dessin ou la création, c'est dessin du couvre-joint 3380 M. من بعد dessin des temps close, dessin des joints. donc نبداو دابا création bloc, création de bloc. نديرو الاول dormant avec S. donc غدير 4220 وغدير شندير بحال هكذا، ندير 4220 4221
4220 plus 3380M. ومن بعد غنديرو ديسان ديال لي باركلوز ياك غادير بلوك ديال لي باركلوز بلس جوان بلس فيتراج داكوغ نديرو بلس جوان نديرو بالنسبه لي جوان نسميوهم بجوج دونك نمشيو ل هنا لي فيور لا ماشي لي فيور جوان باركلوز نو داكوغ donc plus joint battu. Je pense avec un seul T ou deux T. Oui, avec deux T. Je peux dire là. Plus joint battu, plus vitrage, plus joint bourrage. Joint à bourrer. Donc on a de l'ordre. Donc les blocs lidernahna, on a travaillé les dormants et le juge. Donc on a dit هاد لو dormant هذا تا هو. Donc تخلي هذا نيت. La méthode c'est quoi? Tu dis l'affichage. On va créer le 3380 فرسمو نديرو sous forme de bloc. ياك. وعطيه un point d'insertion اللي يجيك ساهل باش تخشيه بلاصه مع 4220. D'accord, donc شنو ندير وفاش تدخل لو بلوك ديال لي دورمون غادي تانسيري 4220 تانسيري هذا معاه دير نوفيل فيزيبيليتي ماسكي كلشي وعاد انسيري هذا وانسيري هذا موراه داكوغ وخليهم يبقاو بانوا لك هكذا لي باركلوز غنكري شنو نكري نحط لو دورمون ديالي نحط لاكال دو فيتراج ديالي داكوغ ونحط لو جوان الاول الجاجه ديال 4 ملم الجوان الثاني الباركلوز ديالها وهادشي كله سوفون لي طابلو ديال الله يرضي عليك سويفون لو طابلو باش يبقى عندك ديما هما لي جوان ديالهم هما لي جوان ديالهم دونك ها كتبتهم لكم هما لي جوان بمعنى كاين الباركلوز جوان باتو جوان فيتراج وجوان ابوري دونك نورمالمون لو جوان باتو راه هو اللي كيكون لاصق في الدورمون ومن بعد كتركب نديرو ليه بهاد الطريقه هذه نحيدو هذه من هنا الله يرضي عليك نحيدو هذه نديرو جوان باتو نديرو فيتراج جوان ابوري ونديرو بلس باركلوز هذا بالترتيب كيفاش خصهم يكونوا سويفون لي بيسو دو فيتراج صافي انت فهمتي نوطا بيني كيف كيقولوا dessiner le vitrage avec le calque def point بحال هكذا مرة يخدم مرة ما يخدمش داكوغ شنو ثاني اللي هضرنا عليه دوينا على سميتو على داكوغ تسنى تو دابا اللي نديرو شوف ولكن نقص ليا بوحدو لي ديسان دواف الشيطان اش كاين دابا كاين تجنيبي ولا كاين تجنيبي تو ديسان دواف علاش كينقص ليا هنا هذا داك يا هذا دواف être réalisé sur le calque zéro sur le calque zéro بالضبط علاش ديرهم كله في لي كالك واحد كلهم في كالك زيرو علاش باش من بعد quand on va définir la méthode de travail ديالنا نسيليكسيوني لي كالك نقولوا هذا الكالك ديالها شوف الكالك ديالها شوف الكالك ديالها وفاش ندخلوا لي بلوك اون موديفي ديك الساعه كل حاجه في الكالك ديالها داكوغ تفهمنا دابا وقتاش غتصاوب هادشي وقتاش غتسيريه نقول لك شوف الله يبارك
باش نكونوا واقعيين. انا دابا هذا الستة اللي كنجي نصور وياك هادشي، ما خصناش الصوتون تسموا لا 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 ضايعين، لا لا ما خصناش هاد السوسي تسموا ضايعين. خاصنا فهمني خاصك دير اون سيونس ولا دير نص نهار ولا ساعتين في النهار ولا اللي كان، حاول تخدم فيه هادشي باش نافونسيو. راه ما كاينش غير لي دورمون، ما كاينش غير هادشي ديال الافراق، راه كاين الكوليس، كاين لي ميريدو. وانا بغيتك تعلم الحرفه، ماشي ولينا هذيك. شوف الله يجازيك بخير، بلا ما تشكرني بلا والو، هادشي راه واجب عليا باش نقول لك نيشان. بلا نجيك نيشان، هادشي واجب عليا. انا بغيتك تعلم الالومنيوم بيان كوم يفو. بديت معاك من الديبار، تشكيتي ليا. شوف بوز